بالنسبة للمدينة فما شوية أقلق من ناحية أن فما برشا حس متاع الموتورات، حس الكراهب، حس حتى من الضجيج متاع وسائل النقل الكل. دونك تلقى الناس معناها متجهة تفكس في بلايص اللي هي أريض شوية، فيها شوية معناها تلقى راحتها فيها، ما فماش حس، ما فماش معناها قلق برشا اللي يلقوا فيه راحتهم من برا، فهمت؟ دونك الحل الوحيد هي عندنا متنفس باهي في ولاية إبس اللي هي مثلا الواحة، اللي هي كانت مصدر رزق وفي نفس الوقت كانت الناس تسكن في الواحة، فهمت؟ دونك الواحة هذه كانت معناها في التاريخ كانت متنفس، واليوم زاد بالنسبة للساكنين متاع المدينة هي متنفسة. اش قولك لو كان الاسباس اللي باش يقعدوا فيه العباد فرض وقت تكون فيه الاكسبوزيسيون هذه، العارض نتاع المنتوجات نتاعكم، تساعدكم ولا؟ تساعدنا برشا، تساعد كيما قلت لك الفلاح والحرفي والتاجر يتلاقوا مع بعضهم، تولي بقعة استراتيجية الناس كل يتقابلوا فيها. اكزاكتومون.